اذا احنا حبايبنا ايضا مع اعمال فنية رائعة ومع شابه تشتغل هذه الاعمال اللي حقيقة اذا تشوفوها بالحقيقة تشوفون انه هي اعمال فعلا متعوب عليها وغريبة. واحنا اليوم محتاجين انه ندعم شبابنا، بدل هذه البازارات ان يكون عندهم محلات خاصة ويكونون مستقرين. فنتعرف على الشابة صاحبة هذه الهواية الجميلة. مرحبا، شلونك حبيبتي؟ نورتينا اليوم. الله يسلمك، عاشت ايدك على الاعمال، فعلا اعمال مميزة. بس حابين نتعرف عليك اولا. ويدك العايشة، أني اسمي وجدان هادي، وال page مالتي اسمه الجود كروشيت. بديت أول شي هواية. وبعدين الهواية اتطورت وصارت مجال شغل، خلينا نقول مشروع صغير. هو مختص بشغل المجسمات من الخيوط. طبعا هذا كله اللي تشوفيه، طبعا اكو اكبر وبتفاصيل اكثر، بس انا يعني اليوم جايبه الاشياء الناعمة. والله هو شغل ممتع بداية، يعني هو اصلا يعني فد متعه الي ولاقى اعجاب ناس. نعم، زين، من اللي شجعك؟ طبعا عائلتي. عائلتي واهلي وصديقاتي هم اللي كانوا داعمين لي بالبدايه، هم اللي شجعوني واشتروا من عندي بالبداية. حلو، زين، هذه الاعمال اللي دا نشوفها هسه، مثل هذه الاعمال، المواد منين تشتريها؟ اكو معاناة عندك بالمواد؟ والله بالبداية كانت ايه، قبل يعني من 2018 كانت شوية صعوبة نلقى الاشياء. هسه لا، قامت تتوفر، بس اغلب شيء اونلاين، يعني طلباتي حتلقين كل حاجة من محافظه. حلو، المحافظات ايضا يرغبون لاعمالك ويصير تواصل وياك؟ إيه، عندي توصيل لكل العراق. نعم، اسعارهم شلونها؟ يعني حتى احنا بما انه دا نصورك الأسعار، هذا شوفي، مثلا. هذا موضوع الاسعار موضوع يعني شائك. لانه شوفي مثلاً حسب، نعم. حسب نوع الخيط، حسب شوفي هسه هذا الخيط، القطعة تخلص بسرعة لان الحجم الخيط فيكلفك خيوط. بس الخيط نفسه غالي. اي، هذا الخيط ما ياخذ هواية كمية خيط، بس الخيط ناعم، مجهوده اكثر. فهمتيني؟ نعم، تقريبا يعني بيش هذا مثلا هذا الاسعار؟ هذا تقريبا ب 20. اي، هذا شوفي تفاصيل به اكثر. هذا ب 25. طبعا لانه ايضا جهده اكثر واعمال فكرية وراقيه، واني احييك، نعم. إيه، الله يخليك. هذا الشكل حلو، هاي الغزالة هذا الصيد. لاما. لاما، لاما من الاشياء الحلوة. زين، احنا نريد نسمع منك طموحك كشابه اليوم تشتغل بهذه الاعمال. والله البداية كان هواية، وشوية شوية صارت كورسات، قاموا البنات يطلبون من عندي أعلمهم، وشوية شوية صار عندي مجموعة وياي دائما يشتغلون بالورشة. فمو بس حلمي، حلم كل هاي المجموعة صار عندنا مكان خاص نسوق به هذا الشغل الحلو. احنا دا نستمتع بالشغل ودا نسوي كميات، زين وين نعرضها؟ نريد مكان يليق بهذا الشغل وهذا التعب، دعم للمرأة العراقية، خصوصا النساء اللي ما عندهم وظيفة قاعدين بالبيت، هذا من بيتها تطلع إنتاج حلو. حبيبتي، احنا نضم صوتنا لصوتك، ان شاء الله نشوفك باكبر محل وقلري خاص بيك وبكل المبدعات العراقيات، اعمال مميزة. اني احييك واشجعك انه ان شاء الله يعني طريق الالف ميل يبدا بميل. انت باديه هسه، نقدر نقول نص الطريق، ان شاء الله النص الاخر خير وبركة الله لك. يخليك، ان شاء الله بجهودكم وجهود الطيبين همينة، الله يخليك. تحياتنا لك، مع السلامة. اذا حبايب، يعني فعلا اعمال تستحق هذه الجهود من شاباتنا الحلوات انه ندعمهم، وهذه الهوايات الجميلة. هذه ب10، هذا كلهم مع بعض ب10، هي هذول الواحدة ب3. بالاشكال الحلوة. ثلاثة معهم مع بعض بصير 10. والوان، وهذا كله تعب وجهد. يمكن تشتري حاجة من السوق صينية بس ما لها قيمة، بس تكون بانامل عراقية وبايادي عراقية اكيد قيمتها اكبر. هذول كلهم مع بعض. تحياتي للجميع.